بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة إن شاء الله أحاول أن تكون يعني هي الجزء الأخير من هذه الدورة الاحترافية لتعلم تركيب الأسمدة والمحاليل المغذية، وخاصة في الزراعة المائية ببرنامج الهيدروبودي. وقد تكلمنا في الحلقة السابقة عن بعض التحسينات والتصحيحات المهمة التي ترقى بهذا البرنامج أكثر وأكثر حتى تكون النتائج أفضل بكثير. أردت أن أذكر ملاحظات عامة يعني يكثر عنها السؤال أو يكثر فيها الخطأ. أنا أردت أن أتكلم عن الأعشار وعن النسب، الأرقام النسبية التي تعطينا فكرة عما نعمل به، مثلا الحجوم أو الأوزان ونحو ذلك. طيب، الآن أنا عندي الأرقام. عندما أنا أقول النسبة المئوية، يعني عندي بعض الحسابات. إذا أردت أن أحسب ماذا أقول مثلا كذا في كذا بالمئة. فإيش كيفية العمل؟ كيف سيكون العمل؟ يعني لو أردت أن أحسب مثلا 5 في 37%، راح أجري عمليتين. أقول 5 في 37 والناتج أقسمه على 100. أنا أستطيع أن أختصر هذه العملية، بدل ما تكون خطوتين تكون خطوة واحدة، وهذا هو الذي أريد أن أشرحه. يعني مثلا الآن أنا أستطيع أن أقول 5 في 0.37. لو حسبناها الآن 5 في 0.37 راح يطلع عندنا نفس الناتج هذا 185 يساوي راح يطلع عندنا نفس الناتج اللي هو 1.85. إذن هي نفس النتيجة لكن بخطوة واحدة. طيب، أنا كيف حولت هذا الرقم 37% حولته إلى 0.37؟ لو نلاحظ هذا هو اللي أردت أن أتحدث عنه، لأنه نحتاج هذا بكثرة، خاصة في تحديد المتاح من العناصر نضرب بنسب مئوية، وخاصة إذا كان هو أيضا في تركيز، يعني ليس تركيزه 100%، المنتج ليس تركيزه، راح نضرب كسر في كسر، فنحتاج أنه تكون الخطوات شوية طويلة، لكن هذا مختصر. الفكرة الرئيسية لهذه العملية أنه أنا عندي النسبة المئوية فيها حالتان، فيها طريقتان. الطريقة الأولى، إذا كانت النسبة المئوية هي أحاد وعشرات، يعني مرتبتين، إذا كانت مرتبتين، فماذا أفعل؟ أنا أكتب نفس الرقم، ولكن إيش أضع قبله؟ أضع قبله 0 نقطة. يعني هذا الرقم أكتبه نفسه واكتب 0 نقطة. لو كان هذا مثلا 72، أنا هذا 72 أكتب 0 نقطة، بعدين أكتب 72. مجرد أن أضع 0 نقطة، يعني هذا فقط، أضيف هذه فقط على الرقم وأحذف النسبة المئوية، فما يحتاج أنه هنا يكون، يعني ما يحتاج أنه أضرب الرقم في 72% وبعدين أقسم على 100. مجرد أن أضع 0 بوينت وأكتب الرقم نفسه. طيب، إذا كان الرقم هو أقل من مرتبتين، يعني أقل من أحاد وعشرات، يعني مثلا يكون رقم أحاد أو يكون هو رقم أصلا هو كسري. يعني خلينا نشوف مثلا الأحاد، مثلا هذا رقم 1 ليس مرتبتين. ماذا أضيف هنا؟ أضفنا 0 نقطة. هنا في هذه الحالة عندما يكون مرتبتين أضفنا 0 نقطة. الآن عندما يكون مرتبة واحدة أو أقل، كيف يكون أقل؟ يعني يكون كسري. في هذه الحالة أضع 0.0، يعني هذا الرقم هو نفسه وضعت أمامه 0.0 مهما يكون. يعني مثلا لنفترض أنه هذا مثلا 7، أنا أضع 0.07 وراح يكون نفس الناتج، نفس العملية. لأنه هذا الآن لو طبقناه الآن على الطريقة التقليدية، 7 راح أقول 7 تقسيم 100، 7%، يعني 7 تقسيم 100 راح يكون عندي 0.007. لاحظوا 0.007، يعني 0
0.07. كذلك إذا كان الرقم أيضا كسري، يعني مثلا الرقم عندي 0.5%، عندي 0.5 تقسيم 100، هو نقل، هذا يسمى بنقل الفارزة، نقل الفارزة أو الفاصلة. أنا عندي هذا الرقم بما أنه هو ليس مرتبتين فأضع قبله 0.0. لاحظ كيف أنا وضعت هذا، وطبعا أحذف البوينت، وضعت هذا الرقم نفسه، وضعت أمامه هذا، وضعت 0.0 وحذفت الفارزة هذه فقط. الآن أنا عندي صفرين، صاروا عندي 4 أصفار لأن أنا أضفت 0.0، هذا اللي أضفته، والفارزة نقلت على الصفر الأول. يعني هذا الرقم الآن إذا أريد أحوله راح أضيف 0.0، وبعدين ماذا أفعل؟ هذه الفارزة أحذفها. لاحظوا كيف؟ وطبعا أحذف النسبة المئوية، في هذه الحالة أحذف النسبة المئوية، ما يحتاج بعد. مثلا لنفترض أنه هذا 0.0 مثلا، هذا الرقم نفسه، يعني مجرد أنه ماذا أفعل؟ مجرد أن أحذف هذه الفارزة وأنتقل إلى هنا وأكتب 0.0 فقط، يبقى كما هو. يعني مثلا الآن أنا عندي مثلا عملية حسابية تقول لي 30 في 12.2%. هذا طبعا العملية اللي راح أجريها العملية التقليدية كما تعرفون، راح أقول إيش؟ راح أقول 30 في 12.2، راح يطلع عندي 366. تمام؟ 30 في 366. بعدين هذا 366 أقسمها على 100 لأنه هي بالمئة، فطلع عندي 3.66. تمام؟ 3.66. أنا أستطيع بدل هذه الخطوتين مباشرة ماذا أفعل؟ هذا الرقم بما أنه هو أحد، يعني هذا الرقم هو بأحد عشرات، فقط أضيف أمامه 0.0. لاحظوا الآن هنا بما أنه هو بمرتبتين يعني أحد عشرات، بما أنه به مرتبتين أحد عشرات أضيف 0 بوينت فقط. كل ما في الأمر ماذا فعلت؟ أضفت 0 بوينت وحذفت البوينت هذه. أنا سأجري هذه العملية لكن سأجريها بالمختصر. إيش راح أقول؟ راح أقول 30 في 0.122، هاي راح تصير 122 لأن راح تزال، سنزيل النقطة، نحولها ننقلها إلى الصفر الأول، راح يساوي عندي 3.66. لاحظوا طلع نفس النتيجة. وكذلك إذا كان عندي مثلا 3.15 مثلا، يعني نفس هذا الآن عندي 3.15. الآن هذه مرتبة واحدة ليست مرتبتين، آحاد فقط، فإيش أعمل؟ أضيف لها 0.0. تمام؟ يعني أضيف قبل هذا الرقم أضيف 0.0 وأحذف هذه البوينت، هكذا يعني 0.0 وكتبت الرقم كما هو اللي هو 315. مهما يكون عندك رقم، يعني مثلا الآن هذا الرقم 12 بوينت كذا، المهم عندك العدد الصحيح هو أكثر من مرتبتين، إذن أنت تضع 0 بوينت والباقي نكتبه بعد 0 بوينت ونحذف الفارزة. واضح؟ وهكذا. هذه تنفعنا كثيرا حتى نفهم كيف نتصرف. على فكرة طبعا لابد أن نفهم أنه عندما نضع البوينت، يعني مثلا أنا أضفت 0 بوينت مثلا 5 أو أردت أكتبها 0 بوينت مثلا 50، هذا الرقم هو نفس هذا الرقم، لأنه الأصفار عدد الأصفار على يمين الرقم الكسري لا قيمة لها إذا كانت على اليمين، أما إذا كانت في داخل، يعني مثلا الآن إذا قلت هكذا لا صار لها قيمة لأنه هذه لا يوجد على اليمين، لكن هذه الأصفار التي هنا، هذه الأصفار ليس لها قيمة، يعني ممكن هذا هو الرقم هو نفسه هذا الرقم، الأصفار اللي في داخل الرقم لها قيمة، لكن التي على يمين الرقم الكسري لا قيمة لها. أرجو الانتباه إلى هذا. فإذا أنا قلت 5، هذه 5 بالعشرة تعتبر 5 بالعشرة، وهذه تعتبر 50%، وهذه تعتبر 500 بالألف،
طيب 5/10 يعني نصف. الآن عندما قلت 5/10 يعني هي كم المقدار؟ المقدار نصف، يعني 1/2. وإذا قلت 50 يعني 50% أيضا نصف، 50 نصف المئة. وإذا قلت 500 يعني 500 بالألف أيضا يعني هي نصف. فإذا هي متساوية هذه، ولهذا لا قيمة لها. هذه الأصفار التي عليها من الرقم لا قيمة لها. طيب إذا كان الرقم يعني 100 إلى 999 يعني فاصلة، حتى لو كان فيه فواصل، ماذا نفعل؟ نكتب الرقم كما هو، يعني مثلا هذا الرقم كما هو، لكن نضع هنا فاصلة فقط، نضع هنا فاصلة لأن حسبنا مرتبتين. الآن 132 نضع هنا فارزة لأن الرقم هو بالمئات، بعده 100 يعني 1 و0 0، يعني بعده مرتبتين. عندما يكون الرقم من 100 فما فوق، في هذه الحالة نحسب مرتبتين من اليمين يعني، ونضع نقطة، راح يطلع عندي 1.32. الآن إذا قلنا 203.5 مثلا، الرقم هذا نكتبه كما هو ونحسب من الأعداد الصحيحة، ما لنا علاقة بالكسر. ما هي الأرقام الصحيحة؟ الأرقام الصحيحة 3 0، فهذه الفاصلة نحذفها من هنا ونضعها هنا. إذا كان مثلا عندي، لنفترض أنا عندي 3225%، عندما حولتها إلى 100 أيضا حسبت مرتبتين ووضعت النقطة. وهكذا حتى لو كان عندي مثلا الآن، لو كان عندي هذا الرقم يعني 35,225% تقسيم 100، أنا عندي نسبة 100، أنا عندي بالمئة، يعني 100 هي فيها مرتبتان، 1 2 وأضع نقطة. طبعا أحذف العلامة المئوية، أضع هنا نقطة هكذا يعني. طيب الآن لو فرضنا هذا الرقم بوينت مثلا 7%، نفس الشيء أحسب، بس ما أحسب من الكسور، أحسب من العدد الصحيح، 1 2 وأضع نقطة، وهذه النقطة أحذفها وأحذف العلامة المئوية وصار عندي هذا. طيب حتى نتأكد، أنا عندي هذا مثلا الرقم 3525.7 تقسيم 100، مثلا عندي هو هذا الرقم بالأصل. أنا كما قلت أحسب 1 2 مرتبتين وأضع نقطة، ثم ماذا أفعل؟ أحذف هذه النقطة لأن نقلتها، هذه النقطة نقلتها إلى مرتبتين، صار عندي هذا الرقم هو نفس هذا الرقم. عندي موضوع آخر أيضا نستفيد منه، اللي هو النسب اللي هي أجزاء، أو النسب اللي هي مضاعفات، يعني مضاعفات الشيء أو أجزاؤه. الآن عندي نستعمل بكثرة الكيلو. الكيلو هو معناه أنه الرقم مضروب في ألف. كلمة كيلو يعني ألف، في ألف يعني رمزه الكي كابيتال. هذا الكيلو هو معناتها ألف ضعف من الشيء. مثلا إذا قلت كيلو متر يعني 1000 متر، إذا قلت كيلو جرام يعني 1000 جرام، إذا قلت كيلو واط يعني 1000 واط، إذا قلت كيلو فولت يعني 1000 فولت. أي شيء أضيف له كلمة كيلو يعني أنا معناه ذلك أنه ضربته في 1000. هذا بالنسبة للمضاعفات. يقابل بالنسبة للأجزاء يقابل الملي. كلمة ملي يعني هو 1 من 1000، هكذا يكتب 1 تقسيم 1000، ونحن تعودنا بدل ما نكتب 1 تقسيم 1000 نكتبه بهذه الطريقة، 1 تقسيم 1000 ونكتبه بهذه الطريقة كما شرحنا قبل قليل في نقل الفواصل. هذا يعتبر 1 بالألف. هذا الآن لو كان الواحد هنا يصير 1 بالعشرة، إذا هنا يصير 1 بالمئة، وإذا هنا يصير 1 بالألف، وإذا كان يوجد صفر آخر هنا يصير 1 بال10,000، 1 بال100,000، 1 بالمليون، وهكذا يعني. فإذا هذا يعتبر الآن 1 بالألف، 3 مراتب. الألف له 3 أصفار، 100 لها صفران، 10 لها 0.1 يعني مرتبة واحدة، وهكذا. فإذا هذا الملي هو 1 بالألف، جزء يعني من الألف، هذا هو 1000 ضعف
هذا بالمضاعفات وهذا بالأجزاء، ويرمز له بالحرف الام السمول العادي، الام السمول العادي. عندنا الديكا هذا اللي هو في 10. الشيء عندما يكون مضروب في 10 أحيانا أيضا نحتاجه، يرمز له بدي اي سمول، ويقابله بالأجزاء الدي سي اللي هو 0.1 أيضا نحتاجه أحيانا في التوصيل الكهربائي، في بعض الأمور عندما نعمل محلول مغذي أو نقيس أو محاليل معايرة نحتاج يعني الدي سي. الدي سي هو 10 بينما هذا هو 10 أضعاف ويرمز له بالدي. يعني هذا أيضا نستعمله مثلا دي مثلا سيمنز على سي ام، يعني على سنتيمتر مثلا. دي على اس كابيتال يكون، يعني دي سي على سيمنز، يعني إذن هو 1/10 القياس على السيمنز. هذا هو معناته 1/10 أس 3 مضروب، يعني 1/10 أس 3، وهذا في ناقص. طبعا عندما يكون بالأجزاء الأس يكون في الناقص، يعني 3 مراتب، يعني 1/10 أس ناقص 3، بينما هذا لا، 1/10 أس 3 وليس ناقص 3، يكون موجب، هذا يكون سالب. السالب يعني معنى ذلك أنه نحن نعمل بالكسور، بالأعشار، بالأرقام الكسرية، لكن يعني اللي هي أجزاء الشيء، لكن هذا لا، مضاعفات الشيء. عندنا أيضا الميجا هو المضروب في مليون، ويقابله هذا يعني مليون ضعف، يقابله المايكرو اللي هو 1 من مليون، والرمز هذا يكون رمزه، هذا هو رمز المايكرو، هو ام يشبه اليو السمول، لكن فيه من هنا خط طويل، وفيه من هنا انحناءة اليو العادية، لكن هو في الحقيقة هذا يقرأ مايكرو. حتى بالإلكترون في غيره نستعمله، نقول مايكرو، هذا رمز المايكرو. المايكرو يعني 1 من مليون، هو أيضا يقابل البي بي ام، لكن هذا المايكرو عام، يعني هذا عام يستخدم، يعني أنت تستخدمه بشكل ينطبق على كل شيء، هو 1 من مليون. يعني هو البي بي ام هو يعتبر مايكرو، لكن مايكرو ايش؟ إذا قلنا مايكروغرام يعني 1 بالمليون من الغرام، هنا صار وحدة كتلة. البي بي ام يعني قسم أو جزء من المليون، هذا هو يعتبر، لاحظ الآن هو جزء من المليون أيضا، مثل هذا أيضا جزء من المليون، لكن هذا عام، يشمل الوزن، يشمل الكتلة، يشمل التركيز، أي شيء، الطول، الحجم، المهم 1 من مليون. الآن خصصنا 1 بالمليون نوع من المايكرو، هو نوع من المايكرو اللي هو إيش؟ اللي هو ملي جرام. الملي، كلمة ملي هو 1 بالألف. الآن أنا عندي الكيلو هو 1000 ضعف، والملي إيش هو؟ الملي قلنا هو 1 بالألف. فيعني إذن هو هنا صار عندي البي بي ام هو ملي جرام، الملي يعني 1 بالألف من الغرام على لتر. طيب كيف صار مليون؟ ما هو اللتر هو 1000 غرام، يعني 1 بالألف من الألف. لاحظوا كيف؟ يعني هذا اللتر هو عبارة عن، هذا اللتر هو عبارة عن 1000 ملي لتر. إذا قلنا 1 لتر أو قلنا 1000 ملي لتر نفس الشيء. طيب هذا الملي جرام، الملي جرام هو أيضا هو 1 بالإيش؟ هو 1 بالألف. إذن هذا الملي أيضا هو 1000، يعني هو أيضا يعتبر إيش؟ يعتبر 1000 ملي جرام. فصار عندي هنا 1000، 1 من 1000، وهذا 1 من 1000 أيضا هو 1 من 1000، فصار عندي مليون، صار عندي مليون. طبعا الملي جرام ممكن نكتبه مختصر هكذا حتى يتميز عن الملي لتر. الملي لتر نكتبه إذا أردنا نختصره نكتبه الملي لتر، ممكن يعني نختصره مثلا ملي لتر، يعني هذا الآن يصير ملي جرام، وهذا ملي لتر، هذا مل غرام، هذا مل لتر. فإذا هو البي بي ام هو 1 ملي جرام على 1 لتر. ماء، عندما نقول ماء طبعا يعني ماء خالي
ويعني هذا طبعا يكون بالمواصفات أنه ارتفاع سطح البحر، مستوى سطح البحر، ضغط 1 بار تقريبا، شوي يعني 1 بار ضغط جوي. المهم أنه يكون حجمه لتر. اللتر هو 1000 سنتيمتر مكعب. اللتر هو 1000 سنتيمتر مكعب، اللي وهو يعادل 1 كيلو جرام. لأنه لاحظوا الجرام والكيلوغرام واللتر هذه مقاييس اعتمد فيها على الماء الخالي من الأملاح الأيونات والخالي من أي شيء غير الماء، وبدرجة حرارة 25 درجة مئوية على مستوى سطح البحر، ودرجة 1 بار تقريبا ضغط جوي. هذه المقاييس أخذت على هذا، يعني أخذت على الماء. ولهذا السبب تجدون أنه اللتر هو كيلو. اللتر ماء بهذه المواصفات هو 1 كيلو جرام ماء مقطر بدرجة حرارة 25 درجة مئوية وضغط جوي على مستوى سطح البحر، يعني 1 بار. فهذا 1 ملي جرام يعني 1 بالألف. موضوع على 1 لتر أيضا هو يعتبر هذا اللتر به 1000 ملي لتر، فصار 1 بالألف من 1 بالألف، يعني 1 بالمليون، راح يصير 1 بالمليون. ولهذا راح يصير عندنا BBM يعني 1 بالمليون. أو إيش نقول 1 كيلو جرام إذا كان عندنا قياس BBM ليس على الماء وإنما هو على شيء صلب مثلا أو على غير الماء، راح نقول 1 كيلو جرام من المذاب حتى لو كان ذائب، لكن مو ماء وإنما في مثلا يعني ذوبناه بشيء آخر، بعنصر آخر، بمركب آخر، بشيء آخر غير الماء. في هذه الحالة ما راح نعتمد وحدة قياس الحجم اللي هي اللتر، وإنما راح نعتمد وحدة قياس كتلة وهي الغرام. إيش راح يقابلنا الآن؟ الماء 1 لتر وحدة قياس الحجم هي نفس وحدة قياس الكتلة. 1 لتر اللي هو 1000 ملي لتر هو يساوي 1 كيلو جرام اللي هو 1000 جرام. يعني الكتلة هنا تساوت مع الحجم. لكن عندما اختلفت الكتلة لا، نترك الحجم ونعتمد على الكتلة. يعني أنا مثلا أذبت عنصر معين، مثلا خلينا نقول أنا أذبت مثلا أكسيد البوتاسيوم، أذبته في حامض مثلا النتريك، سائل أذبته في حامض النتريك سواء كان مركز أو مخفف. المهم هو ليس ماء خالي، ليس بهذه المواصفات اللي ذكرناها هنا الآن، ليس ماء مقطر. ففي هذه الحالة أترك وحدة قياس الحجم واعتمد وحدة قياس الكتلة اللي هي الغرام. الكتلة يعني الوزن، الكتلة يعني الوزن، تتناسب طرديا مع الوزن المعتمد على قوة الجذب. فإذا طبعا أيضا يكون الوزن وحدة القياس الغرام أيضا تكون على مستوى سطح البحر، ودرجة الحرارة تكون، لأنه يختلف الوزن باختلاف درجة الحرارة. أيضا يكون درجة الحرارة المعتدلة أنه يكون 25 درجة مئوية على مستوى سطح البحر، لأنه إذا ارتفعنا عن مستوى سطح البحر يخف الوزن، وإذا نزلنا تحت مستوى سطح البحر يعني مثلا في حفرة أو في بئر عميق أو كذا يزداد الوزن، الكيلو يصير أكثر من كيلو عندما نقيسه بمقاييس الكتلة. فنحن نتكلم عن الحالة الصحيحة المعتبرة القياسية، وهي مستوى سطح البحر اللي هو يعادل 1 وأعشار صغيرة من البار، 1 بار يعني خلينا نقول. ففي هذه الحالة راح نعتبر وحدة القياس هي راح يصير BBM في هذه الحالة هو 1 ملي جرام على الكيلو. 1 ملي جرام على الكيلو راح يصير عندي اللي هو 1 بالمليون. كيف راح يصير 1 ملي جرام على الكيلو؟ 1 ملي جرام يعني 1 بالألف من الغرام، والغرام هو 1 بالألف من الكيلو، يعني صار 1 بالألف بالألف. هو هذا معناته إيش؟ معناته مليون، يعني يصير مليون. يعني كأنه أنا ماذا قلت؟ كأنه أنا قلت هكذا 1 وبعدين قلت تقسيم وفتحت قوس وقلت 1000 في 1000. الآن لو حسبنا هذا راح يطلع عندنا هذا الرقم. خلينا نتأكد حتى نشوف كلامنا هذا النظري صحيح. الآن لو أنا حسبت هذا 1 تقسيم وفتحت قوس مليون 1000 في 1000، خلينا نقول 1000 في 1000. طبعا أنا ما عندي أقواس هنا بالحاسبة، توجد يعني بعض الحاسبات فيها أقواس تساعد كثيرا
فالآن خلينا نقول ألف في ألف يساوي مليون. طيب لو قلت أنا 1 تقسيم مليون، راح يطلع عندي كم صفر؟ 1 2 3 4 5 صفار بعد الفارزة. 1 2 3 4 5 صفار بعد الفارزة، يعني صار ملي جرام، يعني 1 من الغرام، وهذا 1 من الغرام هو أيضا 1 من الكيلو. يعني صار عندي الغرام هو 1 من ألف، وهو 1 من هذا 1 من ألف، صار 1 من ألف من ألف، هذا صار عندي. فلازم نعرف، لازم ننتبه، لأنه كثير من الأخوة يخطئون في مسألة الملي، يعني الملي جرام يحسبوه ملي لتر. لا أخي، الملي جرام ليس ملي لتر. الملي جرام يعتبر 1 بالألف من الملي لتر. يعني الآن هذا هو 1 لتر هو كيلو، 1 ملي يعني كم؟ يعني غرام. 1 ملي يعني غرام، لأنه 1000 غرام، هو 1000 غرام يعني كيلو، هو صار غرام. 1 ملي يعني غرام، وهذا 1 من ملي جرام، يعني 1 من الألف من الغرام. ما معنى ذلك؟ معنى ذلك أنه 1 ملي غرام اللي هو نختصره، راح نقول 1 ملي جرام يساوي 1 على ألف. لو 1 ملي جرام يساوي 1 من ألف من الملي لتر، يعني يساوي هكذا، يعني حتى لا نخطأ، يساوي 1 تقسيم ألف ملي لتر 1 ملي جرام. وأيضا معنى ذلك أنه 1 جرام اللي هو إيش؟ 1 جرام يعني 1000 ملي جرام. 1 جرام يساوي 1 ملي لتر. 1 جرام انظروا، هذا 1 جرام هو 1000 ملي جرام، يعني 1000 ملي جرام تساوي 1 ملي لتر. 1000 ملي جرام تساوي 1 ملي لتر. 1000 ملي جرام، 1000 ملي جرام اللي هي غرام. وإذا أردنا أن نضرب 1000 غرام هي تساوي 1 لتر. لاحظ كيف؟ يعني لابد أن نفرق بين الملي جرام وبين الملي لتر. الملي لتر هو 1000 بالنسبة للماء، الملي لتر هو 1000 ملي غرام. الملي الواحد لتر، الملي الواحد من اللتر هو 1000 ملي جرام. هذه نقطة مهمة، ليس كما بعض الأخوة يحسب 1 ملي جرام يساوي 1 ملي لتر. لا، 1 ملي جرام ما يساوي 1 ملي لتر، وإنما هو جزء من 1000 من الملي لتر، بمعنى أنه عندك 1 ملي لتر يساوي 1000 ملي جرام. لاحظوا هذا 1 ملي، هذا ملي، ساوى 1000 من هذا الملي. ملي لماذا؟ لأن هذا الملي ملي لتر، لكن هذا إيش ملي؟ هذا ملي جرام وليس ملي لتر. لازم هذا نفهمه جيدا، لأن هذه جدا مهمة ويخطأ فيها ويصير خلط. يعني حتى بعض الإخوة يعرفون الحسابات ويعرفون معلومات لكن يخطئون بها وما يتصورونها جيدا، وعندما يحسبون يقعون في خطأ. يقول لك ملي، نعم، ينظرون إلى يقول لك هذا ملي وهذا ملي، فهذا يساوي هذا. لا، هذا الملي هذا للتر، وهذا الملي هذا للغرام. فهذا الملي اللي هو للتر أكثر من هذا الملي اللي هو للغرام ب1000 مرة، أكثر منه ب1000 مرة، فرق كبير جدا. يعني عندي أيضا وحدة قياس البي بي تي اللي هي يعني كأنه نقول مايكرو، يعني بي بي ام من البي بي ام، جزء من المليون من الجزء من المليون. لاحظوا كم؟ لأن راح يصير عندي 12، راح يصير عندي 12 مرتبة. يعني هنا يصير عندي 11، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مرتبة مليون. هذا هنا مليون 6، وهذا هنا مليون، فراح يصير عندي مليون 1 من مليون اللي هو التريليون. يعني 1 من تريليون. البي بي ام هو 1 من مليون، والبي بي تي هو 1 من تريليون. يعني كمية صغيرة جدا، أصغر من البي بي ام بمليون مرة. ولهذا نقول 1 بي بي ام يساوي مليون بي بي تي. يعتبر هذا كأنه إذا أردنا أن نحسبه مايكرو، إذا أردنا أن نحسب بهذا المايكرو يعتبر مايكرو. هذه معلومات أساسية مهمة
أعتقد الفيديو صار طويل، أنا كنت أتمنى أن أجعله فيديو واحد، لكن يبدو أنه راح أضطر أن أجعله جزئين، لأن عندي ملاحظات أخرى سأذكرها لكم، لكن أعطيكم فرصة تراجعون هذه المعلومات. قد يكون هنالك سؤال أو مداخلة أو إضافة أو شيء نستفيد منه. أنا أكون سعيد بالاستماع ومتابعة ردودكم ومشاركاتكم وأسئلتكم. والسلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله نلتقي في أكيد إن شاء الله راح يكون هو الفيديو الأخير إن شاء الله في هذه الدورة التعليمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.